اول ما نفتح العلبه بنلاقي اول حاجه كتيب التعليمات او الكتالوج بيكون باللغه الانجليزيه ومشروح فيه كل التفاصيل الخاصه بالساعه من فيتشر للابلكيشن اللي هتنزله وازاي تربطها بالموبايل. تاني حاجه هنلاقيها الاستراب، الشكل الشيك جدا ده، الوان والخامه بتاعته بتكون سيليكون رابر ونفس الالوان بتاعته هي اللي مرسومه على العلبه. شكله شيك جدا بصراحه. ساعات بيجي معاه استرابين، الاستراب التاني بيكون اسود وساده ما فيهوش اي الوان وبرده من نوع سيليكون. بعد كده بنلاقي الشاحن ومرسوم عليه رسمه الشحن كده، شكله شيك يعني مش ساده زي الشواحن الثانيه. طبعا احنا بننوه وناكد ان دايما بنشحن الساعه على شاحن 1 امبير مش اعلى من كده. واخر حاجه بنلاقيها وهي الساعه بشكلها المميز زي ما احنا شايفين مع بعض كده. يبقى كده دي محتويات العلبه، الاسترابين والشاحن والساعه وكتيب التعليمات. خلينا بقى نتفرج على الساعه ونشيل الستيكر اللي عليها. زي ما احنا شايفين كده الفريم معدن بيلمع كده، شكله مختلف عن الساعات التانية، وطبعا الحجم بيكون 45. نشيل بقى الستيكر برضو اللي في الظهر. هنلاقي في الظهر اللوك بتاع الاستراب، 2 لوك، واحد فوق واحد تحت كده عشان يقفلوا معانا على الاستراب. وفي الجنب بنلاقي البقرة بحجمها الصغير عشان المقاس ال 45، وكمان زرار البوتوم اللي تحت او الزرار الجانبي اللي تحت البقرة. والجنب التاني بنلاقي الزرار الاورنج اللي بيتميز بيه الالترا، وفوقيه السماعات. وفي الظهر بنلاقي السنسورات وده شكلها على الطبيعه. وفي الجنب اليمين برضو بين الزرارين بنلاقي المايك بتاع الساعه. خلينا نشغل الساعه ونشوف مع بعض جمال الشاشه. زي ما احنا شايفين كده الحواف بتاعت الشاشه صغيره جدا مش حواف كبيره، فمديه حجم اكبر للساعه اللي هو حجم 2 انش. كمان السطوع بتاعها تحت الشمس زي ما احنا شايفين كده حلو جدا، او في الاضاءه طبيعيه حلوه نقدر نشوف بيها بكل وضوح. خليني بقى اعرفك وظائف كل زرار بيعمل ايه. اول زرار اللي هو الجانبي البقره ده بنضغط عليه بيجيب لنا شكل القايمه، وطبعا بتكون سلسه جدا في الاستخدام زي ما احنا شايفين كده. ومش بس الشكل ده، لو مش عاجبك في اشكال تانية نضغط ضغطتين هيجيب لنا الشكل الطولي، بعد كده الشكل الثالث، وبعد كده الشكل الرابع. 4 اشكال للقايمه الداخليه. خلينا بقى نجيب الشكل القايمه الطولي عشان اشرح لك كل حاجه موجوده في الساعه مع بعض. واول حاجه وهي السجل اللي بتقدر تتصل منها لما تكون رابط الساعه بالموبايل. وبعد كده بنلاقي سجل الهاتف، وده بتقدر تضيف اسامي من تليفونك على الساعه برضو لما بتربط الساعه بالموبايل. بعد كده بنلاقي معدل ضربات القلب وده بيكون شغال، والسنسور في الظهر يكون بيشتغل معانا زي ما احنا شايفين كده. وبعد كده بنلاقي نسبه الاكسجين في الدم، برضو السنسور بيكون شغال في الظهر. بعد كده البرنامج الصحي اللي هو مكتوب باسم الصحه ثلاثيه الحلقات، ده بيجيب لك اخر النشاطات اللي انت عملتها، مشيت كام كيلو، حرقت كالوريز قد ايه، كل التفاصيل الخاصه بالاوبشن الصحي والرياضي مع بعض. بعد كده هنلاقي رسم القلب، ده برضو موجود وبيشتغل بالسنسور اللي في الظهر. وبعد كده بنلاقي الاوبشن الرياضي بشكل مميز ورسومات كده شكلها حلو، وهم 7 برامج رياضيه. ولكن المختلف في الاوبشن الرياضي هنا او الجميل فيه ان انت تقدر تسحب سحبه يمين كده تشغل او تتحكم في الموسيقى اللي شغاله على التليفون لما تكون رابط الساعه بالموبايل. ولما تسحب السحبه ناحيه الشمال هتقدر توقف او تشغل البرنامج الرياضي اللي شغال، او تقدر تنهي التمرين كله. بعد كده بنلاقي آلة التصوير، او ان الساعه بتشتغل كريموت لكاميرا الموبايل عن بعد، يعني تقدر تصور سيلفي من الموبايل وتتحكم كريموت لكاميرا الموبايل. وبعد كده بنلاقي ضغط الدم، برضه السنسورات بتكون شغاله في الظهر وبتطلع لك النتيجه. بعد كده بنلاقي مشغل الموسيقى، اقدر اتحكم بيه من الموسيقى اللي شغاله على التليفون على الساعه، ولكن الصوت بيبقى من الساعه نفسها. وده كده الصوت بتاع الساعة على الطبيعة. لو جينا كتبنا الصوت كده بقدر اتحكم في الموبايل واوطي الصوت للساعة او اعليه. بعد كده بلاقي ريسيت او اعاده ضبط، اقدر اعمل ريسيت لكل اعدادات الساعه. وبعد كده بلاقي الجو او اشتغل معاه. ودلوقتي طبعا جايب صفر عشان انا مش رابط الساعه بالموبايل. بعد كده البحث عن التليفون نفسه لما اكون رابط الساعه بالموبايل. بعد كده احتساب ساعات النوم العميق، تقدر تشغله وانت نايم، تدخل على الاوبشن ده وتنام وانت لابس الساعه وهو يظبط لك الدنيا. بعد كده بنلاقي عرض تطبيقات اللي هي عرض القايمه، يعني تقدر تغير الاشكال عن طريق الزرار اللي في الجنب او عن طريق الايقونه الموجوده دي في الساعه. بعد كده بنلاقي الرساله دي، الرسائل اللي بيجي لك من على الموبايل على الساعه اللي هي الاس ام اس او اي اشعار. بعد كده بنلاقي الستوب ووتش او ساعه التوقف. وبعد كده بنلاقي رمز الاستجابه السريعه، ده اللي بقدر اربط منه الساعه بالموبايل. واكتر دي هي السيتنج. اول حاجه هنلاقيها كامل دي، وبعد كده حول هنلاقي اسم الساعه تي 30 الترا، هو نفس الاسم اللي موجود على العلبه، يعني الساعه هي وساعه اصليه مظبوطه. بعد كده هنلاقي لغه، وهنلاقي طبعا لغات كتير، واحنا طبعا مختارين اللغه العربيه لان دي اهم حاجه. ولكن لو حبيت تغير اللغه مفيش مشكله. احسن حاجه في الساعه دي ان انت تقدر تغير الوقت والتاريخ بايديك من غير ما تكون رابط الساعه بالموبايل. زي ما انت شايف كده انا دلوقتي دخلت على الوقت عادي اقدر اغيره، وكمان التاريخ.
الرجوع الى الطلب اللي هي الاولويز ان ديسبلاي، اقدر اخليها الى الابد. دي هتستهلك معايا في البطاريه او اخليها 5 دقائق او 10 دقائق زي ما انا حابب. نرجع بقى تاني باك وندخل على عرض الشاشه. اول حاجه اللي هي السطوع، اقدر اتحكم في مستوى السطوع زي الموبايل كده، الاضاءه حلوه وواضحه معانا. رفع اليد لاضاءه الشاشه دي، ان لما الشاشه تكون مقفوله وارفع ايديها لفوق الشاشه تنور معايا. والاوبشن ده ما كانش موجود في السيتنج بتاع الساعات، بيبقى موجود في البرنامج ولكن هنا في الساعه موجود جوه السيتنج. وقت اغلاق الخلفيه ده الوقت اللي الشاشه بتطفي فيه، طبعا كل ما يكون اقل هيوفر معايا في البطاريه، ولكن خليه دلوقتي كده عشان احنا بنصور، خليه 3 دقائق. بعد كده وضع مفتاح الجيب، ده الزرار اللي هو الاورنج اللي في الجنب، اقدر اغيره باي حاجه انا عايزها، مش شرط الرياضه. يعني هو دلوقتي على وضع الرياضه، ممكن اجيب ضغط الدم، اي حاجه، ومديك اوبشنات كتير قوي تقدر تغير ما بينهم. وبعد كده بلاقي عرض التطبيق اللي هي عرض شكل قايمه 4 اشكال برده موجوده جوه السيتنج. وبعد كده بنلاقي سيري، بعد كده بنلاقي وضع الطيران زي الموبايل، ووضع عدم الازعاج، وكمان مصباح بجانب السرير. دي حاجه حلوه جدا لما انت بتيجي تشحن الساعه تكون بالشكل الطولي، لكن لما هتيجي تشحنها وتفعل الوضع ده هتبقى بالشكل الجانبي، وتقدر تشوف الساعه وهي بتشحن زي المنبه اللي جنبك. وبعد كده تغطيه الشاشه، ان انا لما اقرب ايدي من الشاشه هتطفي لوحدها زي ما احنا شايفين دلوقتي كده. ودي كده كل حاجه موجوده في السيتنج. نرجع تاني باك، هنلاقي فيسبوك اللي هي الاشعارات اللي بيجي لك من على الموبايل، وبعد كده تويتر وواتساب، وهو مقسمهم لك، ولكن اي اشعار هيجي لك في اي واحده من دول. خلينا نشوف بقى ايه الالعاب اللي موجوده على الساعه. 4 العاب، لعبه الطيار مقاتل، ولعبه سباق السيارات، ولعبه التعبان، ولعبه البازل. دول ال4 العاب الموجودين على الساعه. وبعد كده هنلاقي التقويم، شكله بصراحه جامد جدا. وبعد كده بنلاقي الاله الحاسبه والارقام بتاعتها كبيره وواضحه، اقدر استخدمها بمنتهى السهوله. وبعد كده بلاقي تمرين للتنفس. ركز بقى معايا، SOS ده رقم الطوارئ، ولما تكون رابط الساعه بالموبايل انت بتضيفه من الابلكيشن، فده بتضغط عليه ضغطه كده اهو يتصل لك بالرقم اللي انت ضايفه للطوارئ. وبعد كده بنلاقي ايقونه للويشات والكيو اللي هي برضو الاشعارات. زي ما قلت لك اي اشعار هيجي لك في كل الحاجات اللي انت شايفها. بعد كده اخر حاجه بنلاقيها سيري، لازم تكون رابط الساعه بالموبايل عشان تستفيد من خدمات جوجل، او سيري لو انت رابطها بالايفون. ودي كده كل حاجه موجوده في القائمه الداخليه للساعه. الزرار اللي في الجنب ده برضو ليه اهميه، ان انت تضغط عليه كده بيجيب لك اخر حاجات انت كنت مستخدمها او فاتحها على الساعه، او يجيب لك كل التطبيقات. طيب خلينا نشوف الساعه فيها كام خلفيه مع بعض. هنضغط ضغطه مطوله على الخلفيه زي ما انتم شايفين كده، هنلاقي بيغير معانا الخلفيات. هنلاقي حوالي 6 خلفيات موجودين على الساعه، وخلفيه كاستم او خلفيه مخصصه اقدر اضيف صورتي او اي صوره من موبايلي على الساعه لما اربط الساعه بالموبايل. تعال نشوف بقى الستاير الجانبيه. اول ستاره اللي هي من جهه الشمال هنلاقي فيها شكل حلو جدا زي اللي بيبقى موجود على الايفون، اللي هو الاوبشن الصحي اللي موجود فوق، مشيت قد ايه وحرقت كالوريز قد ايه. بعد كده نلاقي التوكس واحتساب ساعات النوم، بعد كده نلاقي التقويم او الكالندر، بعد كده نسبه الاكسجين في الدم، احتساب ساعات النوم، ومشغل الموسيقى. فيها شويه حركات كده حلوه، واخر حاجات انت كنت داخل عليها. وبعد كده هنسحب بقى من تحت لفوق، ده البلوتوث بتاع الساعه، تقدر تقفلها وتشغله. وهنا دي الرسائل، وهنا دي سيري او البحث لما تكون رابطها بالموبايل، ووضع عدم الازعاج، وده الستايل بتاع القائمه الداخليه. وهنا الQR كود اللي هتعمل له سكان عشان تربط ساعه بالموبايل، ومشغل الموسيقى، ورفع اليد لاضاءه الشاشه بتفعلها من هنا. وهنا ده مستوى السطوع بتاع الشاشه للبحث عن الموبايل، وده الكشاف. دي كده الستاره اللي كانت تحت. اما الستاره اللي فوق هنلاقي بتاعه الرسائل والاشعارات. هنا نسحب كده يجيب لك اللي هو الاوبشن الرياضي اللي احنا لسه قايلين عليه، الرياضي والصحي، وحرقت كالوريز قد ايه. نرجع نسحب تاني، هيجيب لك معدل ضربات القلب والسنسور شغال. بعد كده التوكس، بعد كده مشغل الموسيقى، بعد كده اللي هي نفس الستاره اللي على الشمال، هي بالظبط اخر واحده يعني مش بيجيبها لك، هي تسحب بيرجعك على القائمه او الخلفيه او الشكل اللي بره. وكده احنا جبنا كل حاجه موجوده في الساعه نفسها، سواء قائمه او اوبشن او اي حاجه. اتمنى يكون الفيديو واضح لحضراتكم.